Keren Sayop. إلا كرنكم كرن سيوب تام كرنكم كرن سيوب دي بتلفزيون أسنات نايل سات فريكونسي 10 كيلو 1510 وراليزيشن فيرتيكال سيمبول ريت 7500 السكرتريا جمعته سنبتنيش لتتقدم تقبي كل الدين اللي هو اريتريين هي بشبكة انترنت اللي تابعوا لقدروا حر راديو تون. السلام عليكم حيسام متنسياتنا يوم 10 سبتمبر سنة كل 1010 جمعته كان يوم كرن سيوب قلنا بتخبار اقلق راقلكم ليبيا لا علو 5 رترين لاجين ضد حكومة إيطاليا قدموا شكوى دعوتو إيطاليا حقليوكم ركبوا وقبل رسمية إيطاليا كم أتوا لطفنا تايمة تخبار شرحيام السنة كل 1808 رترين لاجين مقباي بحر السك إيطاليا قلتو حقوا لجربوا بقوات أقبيت بحر إيطاليا تثبتوا وبكسب السكلات بقصوا من ليبيا كم داغنوهم لتأمر اتمدت لها من ناسك ليبيا لترزو ارترين لاجين عسر منهم حقوا بالزوح جهد وتعب إسرائيل كماتو ولا ترفوا لكن ليبيا اتمعساكر لاجين عذابكم سر أو شرحهم مكتب رئيس إيطاليا لأبو ترزو قرار سبت حالفا وبسببو اترأسهم جرائمكم جرا ولا ارترين تعويد لركبوتو شكوت لك قدموهم وكلت محكمة إيطاليا للاجين قدموا شكوى قانونية ورات إثباتاتكم بحق ولا أكدام حكومة إيطاليا تعويد قلتهبهم لمحكمة قرار حالفات منظمة العفو الدولية لتركبتهم متساقت حقوق الإنسان ل5 رترين لاجين بسلام إيطاليا كم أتوا ولجو سياسيكم تهيو حق ولا أكدوا قرار لمحكمة فرحاتكم كبتوا شرحوهم مكتب منظمة العفو الدولية إيطاليا تأفقر شرح لأريترين إفسلام إيطاليا أتولية نيجابين لاجين حكومة ذا شكومة عواتهم بحبانكم شعروا شرحا لام لا قد يتابعوا شكودي بالعلوم محابر مجتمع مدني بجهته لاجين التالي حضروا جلسة لجوء سياسي ركبتهم التاريخ إيطاليا اقل سلف دول سجول هلا حدثكمتو ومن سلف اقل كلهم تقلبت لجو اقل تهيب للاستلحقكمتو أتفاق دوم حسام تنسياتنا اقول يوم دولي على أخبار دي بالله تام هلام مثل كرن سيوب تلليكم حيسام متنسياتنا يوم كل اوت مودن نصباتنا ما سامكم لينا سلف للسمعو مناسبة حتى سبتمبر ذكرت 95 سنة من ما تأسس نضال شعب إريتريا مثل فنان أستاذ حسين محمد علي لقبت مقابلة كلاي كفال
قلع موضوعنا تاريخ ثورة إريتريا سنيو أكويو ممثل حنتيلة بلاريس مثل من رئيل الأول محربا اسمان كعلايل لا قبط مقابلات رابع كفال تابعتكم مشاركتكم إجلي تفنتين دبينسي بقى ولا موضوعنا قلنا أنبت مقابلات مثل فنان حسين محمد علي مرحبا بكم حيسام تنسيتنا مناسبة حتى سبتمبر ذكرى 95 سنة من متأسس نضال شعب إريتريا مراسل كرنسيوب ملهينا إسماعيل موسى من لندن مثل فنان استاذ حسين محمد علي لودي مقابلة التحلف الثامن أولا كفال قدما بقولكم عنا يوم هي قال أي كفال للتلالي زيك ديبا دي انت بس زياده نوضحها لهم الفقره دول نبل بهلت من ميدان ديب كان اقبلوا بهلته ديبا كركسله وغيره ديبو جيس السودان من قبل ياسين ايوه معناها ايوه لهم بزحام علو طبعا اللي يماني قبر ميكائيل واللي سميته هبني يونس ابراهيم وقبلهم مسلوب بزحام فنانين طبعا سودان أتوا فلأسباب لأبو أتوا دي السودان معناها لخلافات تسنقي حروب أهلية على قوات التحرير الشعبية وجبهة التحرير معناها حرب معناها حد جلفوا عليه حد ضبطوا عليه فاللي يرضوا يقلبوا قدره لكن احنا مثل جبهة واصلنا وطبعا أنا حلاية بعربي الأيام دي صرنا من أجل مصلحة الملايين تبل كلمات إبراهيم توتيل كلماتنا يا إبراهيم توتيل وبعربي لأول مرة الأيام دي هي معناها حلية صرنا من أجل مصلحة الملايين صرنا تبل حلاية سامعة مدة 61 بدي بقى أيوة بعربي إلى حديكو وإن يتعلل وتدحر ناي كلمات ناي المرحوم رمضان قبري وشاعر المفضل تلعلى إلا كل أحلاد حليكو وحوها طبعا لا حلاي حسب لأودع الذي بعنا ومسلا معناها انتصارات لعلى لأنه جبهت معناها تقريبا إن لم يكن الإشي اسمه 80 أو 70% أرادنا إريتريا كل جبهة تحررت العالم ففي النهاية طبعا احنا دي بقى لأرض تحررت سواء بركات سواء دي مرتفعات كبساء واللي تنقيس عنا وقلنا جماهير وقلنا مقاتلين لهم نشجع عنا ولا حلاينا أنا فعلا حلاي وطني على لأنه أساسا حنا إلا يوم الهلا وفناتاي وكافلوت وبزح نسمع اللينا معناها الدين لقباء وبقلي قدام بزح نتحسن بي علاني لوطنية ترى على أهم حاجة وقدام معناها جلاب إريتريا وحود على ولوحدة أبا نطالب عنا ووحدة أبا تعودت لثورة وقدام معناها موضوع لوحدة معناها سهل قلر أيو ألبوني لأنه إريتريا جزء أورو أبنو قل مبردي بي يقدرني
ولا ذات رئيكهم من قبل لنظام الإرتريا لهلا جزء أورو تلحكم لهلا وجزء أورو ثبت حق ما إرتريا وحكم مهلا معناها أسك اليوم إرتريا استقرار راتبته الليل وبرضو كمان جزء لا كالي لا كدن لهلا ولا ديبان نظام لهلا ولا توما أبنو إرتريا معناها بالحكام ما يقدرني فعشان كده إرتريا معناها احنا وحدتنا إلى شعبنا ديبو نركز بنا وقال لهم حتى كل معناها قلنا وحدة ضدنا وحدة لابسهاقو لهم قلنا نسمع لبناني معناها احنا قلنا مسلو سواء سنيماي لقبا ولا كستيناي لقبا ولا لقب لقبا مسلنا قلنا لمسلو وقلنا وطنية للأمنو مسلو من دقب أنا كلنا وتقنيدي قلنا حاول بنا وعوتينا طبعا لازم نتعود إلى ودينا من قبل. أمان الله. شكرا أستاذ حسين. طيب أستاذ حسين اللي الأسامي اللي قلوا تبلا نطعن حكا زي أسامي عبيته وفنانين يعني عبيته ما سك إلا يوم الليلة إلا معل الله كمان حلا يوم قدام يقولوا سمع الله وسكذا هتوم اقل قدام بوم دي بكيت تبقى دي فرح لك بقى ودي حزن دي بو حلا يوم لشقي سمعوم ناي وطن من قبي وناي مجتمع دي بكل اللي حل على وطن فهذا لمرحلة كفاح مسلح ديبا مثلا كفعل لفن اندبينا نتهاجى أنا من قبي طبعا ما شاء الله يعني إلا فنانين يقولون له هذا أزاي أنا ديبا نايكم ديبو عند جوات خوي لتهاجيتو مثلا فرقة فنية على تقولكم هل فرقة فنية أساسكم مي دولة على تأسيس نايا وكفن وديكم ومي هل حفلات وديكم ومي دول على أول حفلات وديكم إلا نسألت إلا نقلن من جاوب قلنا. أيوة فطبعا أنا اللي بطريقة غير مباشرة أنا جاوب كديبو لأنه إحنا من أسمرة فرقة كاملة مثل معدات نايا مثل آلات نايا الموسيقى الحديثة الجيتار وأورغان وساكسفون وكله حتى الأمبليفايرز اللي بيقولوا اللي ناي لا لجهاز ناي جيتار وأورغان لا شك وحتى الميكروفونات لبزح من أسمرة دي معناها أسك جبهتها وحرق بأجمال اندودو أسك بركة عالية يقول المنطقة مكتب سياسي على ديبو تلا لا فرقة لا قدمنا فرقة على تيجا أنا ولا قدمنا على معناها محدود على لا خفيف على لمعداتنا يوم معناها عود وكمانجي وحاجة خفيفة معناها أقول تحرك على لكن لا فنانين عباي ولا فرق من أسمرة كم معداتهم لدول لها معناها فرقة كاملة قبأت ولا أول حركة طبعا قلنا جنودنا ينادي وقلنا شعبنا ديبا لأرض الحرور لعلا ديبو مقيس عنا ولا قياسنا هنا دائما معناها لا عفشنا هنا أكثر من كل 3 قمل لا تصوره على اللي بتحبه سواء ديبا كلب بقى أو كبسدي بنقيس معناها لادي أسك قمل نودينا احنا نقيس عنا معناها كده 3 قمل واللي معناها ديبا قلنا شعب معناها احنا قلنا شعب وقلنا جنود لعلو حفلوتات ودعنا لأنه أمانة حزيكون قبل احنا سنة نهاية 74 سقط على لبزح أراضي كله حرور على أمر الليكا نبل حتى كل عندي يكون لبزح أرادنا فيها حرور على ولا للقباء وأمعل قدام لتحرك على لأنه جبهة التحرير مرة قوات على إقلا وجبهة التحرير معناها لا كنترول واجهته على كل الأراضينا إيرتريا فديبا لبزح لا عدوتات للباء ولا الجنود لو ديبو مثلا كتايب وبرغيدات والليتات
يبغوا من قيس ونحلي ويشجعهم واللي يطلع على لا دورنا إلى فنانين. شكرا أستاذ حسين. أستاذ حسين زي يعني طبعا لفن مرة دور على قلو وقل شعب يقولوا تقانت على وحسوسة اللي بقول على والقدام كمان قل حسوسة دور تلها لفن وبالذات من مديبة رد الحرور على بزحام شباب بسبب حفلات دي بلدهم سبب مدتهم ممكن دي ميدان لقيسوا بزحامتهم أزي دي باللي وقت اللي زهليناه لينا من قبل لكن لدورنا يفن شوية دنقر بيلا والقدام كمان ممكن فن كمان بديل لو بديل على قل قدام يقولوا قل حركوا قادر إلا نقدر حاجة كمان نقدر برأينا يكون اللي ما مسلك مسببنا يوم مثلا قمية لفن يعني كمان يبديروا قل شعب دي ولا تأثيرنا يكون بديري هلاني. هذا طبعا اللي عملية الإيمان بالقضية قضية للأمن فنانين بقضية للأمن وإنه اللي ظلم اللي معناها لظلم لإثيوبيا تودي على برضو نفس لظلم سياسة وجماعته ماروسة كم هلو ولظلم لجلابو معناها ثورة ودينا وجلابو معناها النادل نعلنا أسك إلا معناها لظلم هلا ف البقدية للأمن وبالظلم اللي خم هلا للأمن فنانين أسك إلا لهلو ونوم هلو ومعناها من رابح معناها قلنا بس تحريرنا إريتريا لأمن العلو اللوم سرهم مثل نظام قبعو ومثلو واصلوا وسرهم معناها ولا اتكدن مال هلو انديكون معناها نية سبتي الليت ولا شيء لهتم معناها نادلو بعلو بعد للبلديبة بعد حامتهم وإلا أجل هلا معناها اقلوم معناها يلحاموا موم لآمر الليكا لكن لا قدام ما يشوفون يتقعد يقوم يقبل معناها لما تفت يلأمراني لكن لفنانين لسه معناها لظلم هلا فنانين أبرار هلا عثمان عبد الرحيم هلا وأسك حتى كل من كان لما تو برضو أكلل والتقابه وله مسلو فنانين هلا ولكن لفنانين لعباي معناها لقناعتنا يوم ديبا تحرير أنت تحريرنا إلى أرض وتحريرنا إلى أرض طبعا اللي رغبة كل شعب إريتريا وكل فسائلنا إريتريا سواء معناها الجبهة العلو أو الجبهة الشعبية معناها اللي كله نضالنا يوم معناها إريتريا أرادنا إريتريا وأرضا ومدرة تتحرر بالفعالة لكن لا حنا فاهمة ما يعنى حق تحرير معناها أشياء بزح لنا تحدي اللي كله أمر عنا لكن بطبيعة أمرت الناس معناها سياس وجماعته قل حلم نا شعب إريتريا وقل حلم لشباب الثورة على الجبهة الهلو الجبهة الشعبية الهلو معناها لأهداف نايلة شعب ونايلة مناضلين ونايلة ثورة أقلوا سرقة واتكدن براءة حقنا القضية هي قضية إيمان أبا شعب وأبا ظلم كم الذي بإريتريا آمن من قبل فنان معناها تلقائيا مثل ضد لا نظام قبلي ومثل لا عدل هلو اتكدن لا نادل هلو مسلم مطورهم نادل معناها عملية رغبة عمر اللي قاليه رغبة بقل نادل وقاليه خلاص أنا ندالنا بدير أنتها إريتريا تتحررت وأدي اللي تعرف لهلا معناها لا تعرفها من الوليدة وما للبل إيمان قل هلا قدر وقاليهم لسه مثل نظام مال هلو ولكن بالنسبة قل فنانين لحدايس ولا فنان الأولاد
ولادنا للشباب لما القيا فقروا الهلو إلهم طبعا لدماغنا يوم معناها اباع فكر لسياسة وشعبية تحزيه ابو سبت حصوبته إلهم وقت نسق منهم لفرحت من قروبهم أسك إلا فاقرتي الليتني لأنه بزح أكيد ريامتهم وبزح أكيد سمعوا والرعلوا فحقوا فقروا ولا لنظام معناها أكوي كمتل أمره إن يكون لفرحت لسه معناها فاقرت منهم سبتي الليت دائما فنقة ركبهم لكن مثل مرور لوقت الجيش ولو عينا يوم اتلعبدوا الجيش اللهم معناها لفرحت حاوت وركيت منهم تم تغيير كم ودو وكم ناضلو اللي واضحته أكيد نتمنى هي اللي أكيد قلك بزيادة زمان سبت جيش الله بدل ما جادي بندي قبل إن شاء الله إذا قروب يعني دا لشباب نوصهم قل فما قدر أستاذ حسين هذا ديبا إلا نقطة اللي ديبا قن واصل قانا من قبل حقوما سرور ما سرهم بزاد ديبا نداناي سورت وكسورت دي ورعلو ممكن خلاص اللي قلنا لازمنا يكون لبلو قبو ومن ندال بطرو لكن أنتم كفنانين مليهامكم على مثلكم نادر على هلو فنانين مثلا زي مثلا نظام لهيدا قبو ياهي إذا تملى البلو اللهم دول اليوم مثلا كفو إحساس ما إحساس ما تساعد مثلا ولا أنا معناها مي بالك معناها الفنانين اللهم معناها لأمره بزحت لأمره وبزحت ريامتهم ولا شعبنا للتمنيل على ولا حلم لحلم ولا على أسك إلا معناها يتحققاني أمرامتهم لكن كما بدير بيلكوا اللهم معناها خلاص معناها لا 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 لا, لا لو عينا يوم محدود على معناها جلاب شعب فاقرام يعلوني معناها جلاب تحرير ارتريا قل أرادي فاقرام علو ولكن حقوها معنا خلاص فترة وكنا ريا أنا قليها كنا وقليهم طبعا لفرحت أسك إلا اللي ديبون ولا لفقرون ديكون معناها لنظام كترما معناها لا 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 قمع لقلو ودي ولا معناها لشباب حفرة ديبول آتيوم ودي السجون ناي وكوي وكل اللي ثبت رأوا معناها لفرحت لسه فاقرت من نومي الليتني وحري طبعا اللهم الذي سك زي معارضة قابان لهلو كمان لا شجعوهم يهلوني لأن المعارضة معناها حتى إذا تبقى عندي قلبي لمعارضة معناها على الأقل ديب حتى رأي قل اتفقوا على علوم وهتو معناها تغييرنا إلى النظام وكهو معناها نظام معناها مساواة وعدالة وديمقراطية للمات النظام ديبو ننادل وحتى مزلة نيدة معناها تلال نيدة وتحديه كنا مثل ننادل إلا بعد حميه اللون لمعارضة فكل ما معناها لمعارضة عشانك أبقى أرزو حقوقم أو لا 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 من عد لما نقوش معناها من مثل معناها لمعارضة عبايته ونفسه وحدة الليل ورأينا واضحته نبتسنح حري كدن دول نرئية ودول سمع با لمعارضة أسك إلا معناها وحدتنا يا أثمنت سبتي الليل اللي كمان منا عدم تشجيع بالله لا فاقر لله لكن في النهاية طبعا ندال كم هلا وقدام نادل كم هلا وحتى ولو اللي معارضات اللي معناها قوتي لهلا يكون معناها في النهاية معناها النظام دي الارتريان هلا معناها نظام مع سواء معارضة ولا سواء عدم معارضة سواء بكدن سواء الداخل وديخو
يترفون كلها اللي بعتوه ولا تكبت الحاجة لأنه كما أودا فرس له التقنية تمثلا قليل ودا لفرح فلمعارضة خليوتا سميته لكن عدم وحدتنا أو معناها قيد حتى نودي وعدم وحدتها اللي شوية قلنا لحديث لفكر من ارتياء لفره وسقط بزحي الهيبوني مثل الأوداع لهتما ضائبو من عد معناها لسقطنا يو عباية قبيني ولا أن يتندال من لها اللي فإن شاء الله معناها وبالوفق الدام والدهلة كل أوروكا كما تترئيه والدهلة وإن شاء الله الوحدة نبلا لهلينا وحدة دول نبلحنا أور تنظيم أو أور رأي لهالذي بندي قبي ولا معناها لبزحو ولو حدول معارضة قيد قلي دوبهم معنى هذه بشيء حتى قلت توحدوا بهم فاهتمت من قبي لو وحدة من المادة كل قدام معناها مثل قلش كقدر جل جلاله جل جلاله جل جلاله والداعي رب وحمدي شعبنا لثابت إيمانه لكبد ما ياتي تودي رب لك بقديبا مرحة أسمرا رب لك بقديبا مرحة أسمرا أفكرهم من عدنا حيثما تنسيتنا مناسبة حتى سبتمبر ذكرى 95 سنة من متأساس نداء الشعب إريتريا مراسل كرنسا يوم ملهينا إسماعيل موسى مثل فنان أستاذ حسين محمد علي لودي مقابلت كالك فالدي بالله هلام سالساي وندوغوبا كفالة تتمت سامن اقل لقدم قلكم تو متابعتكم نحمد وأقششت آسروا شباب من عدو أفقروا حكمهم قبقى أغمورا وفتحهم هلو لو هلو لو هلو لو بيلا بيلو هلو لو هلو لو هلو لو بيلا بيلو هلو لو هلو لو هلو لو بيلا بيلو سأل حناتو ثورة ودينا ولا تالت فدينا حناتو ثورة ودينا ولا تالت فدينا سأل حناتو ثورة ودينا ولا تالت فدينا حناتو ثورة ودينا ولا تالت فدينا ارثي يا عدناتا الذي بولينا نشد النبل دارنا نتهاجل بتاريخنا ناشف يا اللعد ما يوم شهداء لثورتنا يا هو كفة كفال نقبل له مدرنا نقبل له قبيلنا نقبل له مدرنا نقبل له قبيلنا
نستسلم أبينا نستسلم أبينا بدير ما توقعنا كثورة ودينا بدير ما جلبنا كثورة ودينا جلاب فتح جلاب سلام جلاب فتح جلاب سلام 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 كريستيان وإسلام سلام سلام كريستيان وإسلام لنا غسل دمر حنات وصفدار حتى تزعتنا كيف ولو ما تفنار كيف ولو ما تفنار حتى تزعتنا كيف ولو ما تفنار كيف ولو ما تفنار سأل حناتو ثورة ودينا ولا تادقلت بدينا حناتو ثورة ودينا ولا تادقلت بدينا سأل حناتو ثورة ودينا ولا تادقلت بدينا حناتو ثورة ودينا ولا تادقلت بدينا ورانت ايدينا اباينا تنجينا ورانت ايدينا اباينا تنجينا اللينا دي ملينا اللينا دي ملينا فاطام اللينا اللينا دي ملينا اللينا دي ملينا فاطام اللينا ورانت ايدينا اباينا تنجينا ورانت ايدينا اباينا تنجينا اللينا دي ملينا اللينا دي ملينا فاطام اللينا اللينا دي ملينا اللينا دي ملينا فاطام اللينا كيرن سأيوب مرحبا بكم حيثما تنسيت كرن سأيوب تاريخ ثورة أريتريا ممثل كويو سنيه للي بالموضوع مثل محرباي اسمان كعلاي موديه لنا مقابلة التلاليات كل يوم رابع كفال قلنا نقدم لكم تو ما تابعت بكيتات لتاريخ
كما بيناه محير باي اسمان كعلاي ريمتو جبهة التحرير آخر من ثورة من ميدان إريتريا يعني عندها تحققت فقرة. أنا التاريخ كله ده أبانا كنا على النبل طويل طبعا كتب كمان يكفيه لتاريخ. عندها تحققت فقرة هتا جبهة لسبب نوسة على جبهة نوسة ولا كما أزالت بها أو ما بعد مقاتلين جبهة لبلو شعبيات مثل وياني عند تآمرت أفقرت تانا لبلو لا صح سواتة تبلنتا يعني كرئيل الأول جبهة علكا وحريما الشعبيات واسالكا فلا صح سواتة تبلنتا. تمام. إلا مسألة جبهة فعلا إذا تحققت فقرت جبهة من كل شنتها ورنتها ومن كل جيشها ومن كل يعني قوتها ومن كل حاجتها معناها 21 اتفاقية 20 أكتوبر دي بكرتوم لقبت قوات التحرير حق فقرت وهتوم شمال بحر دي جبهة الشعبية حق صمو اتفاقية تقلع ودو 21 أكتوبر في خرطوم رفض هو قوات التحرير الشعبية ما يتوحد مع هذا وقل جبهة عنده مقدرة بتاع قش هشك انتم قوات التحرير آتوا تتوحد حرانا وانتم نتوحد باليوم وبالله انصرفوا مبيلا جيشا بيلا يوم صفوا الجماعة الشابة صفوهم هنا وانتم قلنا نتوحد في مؤتمر حقات لأنه قلمي البلد ده كانت أتمنى على إثيوبيا مؤتمر حقات بيلا يوم انتم إلا قوات التحرير صفوها ونحن وانتم نتوحد. جبهت كانت أول قوات التحرير صفوها بينهم ليه نحن جنود على وقيادات على وحدات بينهم ليه قوات التحرير تصفى وجبهة الشعبية ترد شكوت تهديد وخلاص قوات التحرير صفيت مجرد قوات التحرير صفيت بدأوا هم من دنكاليا وفي الساحل الشمالي للسبب كانت في مؤامرات بتاعت ملائكة تكلي وتوتيل أحمد ناصر بأن أحمد ناصر كان قائد الجبهة ما كان مقتنع بقيادة الجبهة لأن كل ما يحدث محاضرات الجبهة قامت بالصدف وكانت قامت بالصدف وكانت تعمل المعارك بلا هدف بالعالم وديما استراليات كعبرها. أيوه من هذه المنطلق المؤامرات حصلت في الجبهة قيادة الألوية كلا قبراية والديه كلا ملائكة تاكليه كلا محرتاب في الشهية كلا يعني أقول لك من كل هذا شعبية كانت وتدي بداخلنا جبهة عالم وتا قيادة جبهات قيادة بتاعت لواء كفعلوا ذا كون أمر ذا كتومكم أيوة لا مرة أول ما بدأت التصفية عمل المجلس الثوري اجتماع وبيلوق لعبد الإدريس مرحوم أنت وأحمد ناصر وناس وده حسب أمشوا الخارج أطلبوا دعم واللجنة التنفيذية تقود الجيش بك. اللجنة التنفيذية ما أمرت الجيش قوده بيات صورة تقوده من تأمر
اللي هم توتيل وكلا إبراهيم محمد علي كلا سليمان من اللي بيقولوا غرب هلا خلاص أول ما هتوم خارج جيسو جبهة الشعبية كانت 10 كيلومتر انسحب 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 انسحب. حرب أهلياته التحرب أهلية بين الجبهة الشعبية وجبهة التحرير الإريتري انسحب انسحب حتى اللي يقبوا. أنا بشهد في الحروب ده يمكن كتيبة اللي تقدر تقاوم ما أكثر من شهيدين 3 شهيدين انسحب البوب ويلا أذل عن سحبه اللي بلو منتم كرامنتم كلا توتيل كلا ملعكة تكلي كلا قبراية والدي كلا اللي أدريس محمد علي تبلول وخلاص بالله فرتك لا قوات لنا ساحل فورتح قبتحت ولا قوات لنا دنكل وكباسات تكون بيها قبتحت عبد الإدريس متى ميت وميت يلا محمود حسب أرجع يلا حسين خليفة أرجع يلا مهنا أرجع يلا كلا إدريس رمضان كلا إدريس كلهم بدير صفوا فالو يحلك من حتى. وبهذه الجبهة تركت مثال حق في أريتريا والصح مؤامرات. شايف الكلام ده؟ هذا مؤامرات دول انبل معلش لا مؤامرات منا قيادة الذي كبد جبهة العلو جبهة العرب لقيادة التجبهة العرب توتيل يعلى جبهة يعلى ملاكا يعلى الأمن والاستخبارات قبراية والدي قائد لواء 97 أدريس علي قائد لواء 44 شفت عبد الله سليمان أشاور تايتو كان قائد لواء 61 حامد محمود ما كان في المؤامرات لكن أبعدوه. فكل جبهات يعني دي بقى مثل شعبية وديول على تحروبات أهلية لهم مؤامرات يعني اندودوا لا لسبب فتوى معلوق إن بالنقدر يعني. أيوه لهم مؤامرات اندودوا الجبهة فشلوها في كل مسائرها والأركان عندنا سأوه عبد الإدريس كارجنا دأوه الأركان عندنا سأوه جفر ودأوه اللجنة الثورية اللجنة التنفيذية قادت الجيش جيش متأمرت كل مدنيين والهلاك جاء بيده وده مؤامرة واضحة في سبيل لمؤتمر ناي 15 مارس لما الأكل موت ديبو توتيل لتأثر ديبو حمد ناصر لتأثر ديبو ملاكة دي ما موتة ديب ملاكة لموت ديبو مؤتمر يقلم المؤتمر ودو المؤتمر حق ودو لجيش لسودان سلمه سلاحه سلاح نهبو بيرو سلاح ينسي بيرو عبد الإدريس رئيس المكتب العسكري ما يشيل سلاح قال له الجيش متي واتكب الجيش كولي انت اللي تودع بيه لا عبد الله تلو بالله ايوه بلو لازم للسلاح ودي إلا حجت حق وده القيادة قررت إنه كلا محمود حسب كا وكلا تسفاي تخليكا قررت إنه الناس ديل يتقبضوا قلت بطوهم أو كردنوهم ملأكة تخلي مسدس سبو لاكفا دي قاتلين هتوهم هي الدقبلوا ولهم إذا يوم رفعوا كلا توتيلوا كلا عبد الإدريس تأثروا وانتفادة 25 مارس قبل. شايف الكلام ده؟ القيادة في الوقت ده كانت منه محمود حسب إدريس هنقلة حامد محمود
يعني حسين خليفة هذول اللي كانوا المجلس الثوري منك عدم وأديمة التجديد، والمسألة بذا انتهت وقامت التصفية بتاعت تصفى محرت للسبب. تصفى محرت من أول ما كان دخل السودان بكتيبته كان وقائد كتيبة كان، لما جاء تمساح في قلود جاء تمسحته تصفى محرت دي تمسح مدى وسلالمه طبعا جبهته واتكب دي الهلم بالرب لهم مرة خلاص. وواحد اسمه جبرتي كان مع تصفى محرت مسلح، خلاص يا تمسح قال له كدي تلو خور نتكركة الشاور بيلي واتكرب مسيته العصر وليه لجبرتي ما تاو قلت تمسح رشيو تمسح موته وتصفى محرت ملهينا أو جيسة. وبدأت فيه التصفية بهذا الصورة وهو كان معاهم المتآمرين ديل أيوة، وانضم على الجبهة الشعبية تدعمه وعمل واحدة مع جاسر قال صبوت سنقوت، ونحن بدأنا بتصفيته وبلي تيبل وبلي تيبل وبلي تيبل. في النهاية الجبهة الشعبية كيناية الجبهة الشعبية كردنته وقلت أسفى محرت وجعبل أتعنته سيتومو مسلموتا. فجبهة نفسها بالعدق النبال نقدر. نعم الجبهة فعلا هذه المؤامرات وهذه الدسائس انتهى من حياتها، معناها ميتوا كما اجتلت قلت سوس للتديبة فقط وقب شمال عقدبتها مع السلام السكت يوم تريه لي الناحية. ومنها دخلنا التنظيم الموحد الفاشل، والتنظيم الموحد بمناسبة هنشرح فيه كثير هو كمان على قيادة الجبهة ونشوف المشكلة. تمام. هذا ألا جبهة تحرير بحيلة عنده الليل من جوا مؤامرات عند قاب أديبة هتعتل إنه كل من دنكالي أنت تتطيم كم تكوبت سودان لاتين. أيوة من دنكالي ومن سهل، من سهل شمالي قرورة وعيلات عادة وتابح من عند تتطيم أيبتعت بركة، ومن دنكالي عند تتطيم ابقى بساها حبا كاهن عند تتطيم تكون بيبتعت قاشيا. والقضية أنا أجلس لك قيادات متآمرة وتآمر واضح ده العجب. لسبب نوسع على الجبهة. أيوة الجبهة في الحرب يشيلوا منا قائد المكتب العسكري ويودوه القاري، وهيئة الأركان في الحرب ينزلوها ويستلموا سلطة الجيش مدنيين وما تعرف فيه قعن بعض. بس هو قبل قلت مرهت السلم مع الكنتة. هذا هو اللي يدير. المتآمرين نجحوا وحريمة كلهم جبهة الشعبية عقبلوا ساقم لتتبهل ابسمات يتعت اللات إلا ما متآمرين اللات وبدأ صدحين. حسام تنسياتنا مثل محيرباي اسمان كعلاي نوديها لنا مقابلة لتاريخ ريمتو بس قلنا تحاج الروتو فرابعي كفال دي بلا تمام هلا حمسة كفال تتمس سامن قلت قدم قلكمتو اسكو دحن اسمنو.
يا
حيسام التنسيت كرن سأيوب لاقي اليوم الدوليا ملعلنا برنامج نادي باللي تمم هلا متابعتكم ومشاركتكم دي بنسئ جمعة حاريت إن شاء الله بعد برنامج إقرنا متركمتو أسكو دحن اسمنو